السلام عليكم خوتي، السلام عليكم خياتي، azul fellawen، اهلا وسهلا بالجميع. خوتي اليوم خوكم ال motard مخفي عنده تدخل صغير، راح نديكم معايا الى منطقة ولاد فايت، précisément وسط المدينة، يعني ولاد فايت. بقاو معايا خوتي في عين المكان، ان شاء الله عندي نداء نديرو ان شاء الله. À tout de suite. Voilà خوتي، voilà sur les lieux. شوفوا معايا خوتي، شوفوا معايا. Voilà راكم تشوفوا فيها خوتي، هذه يعني c'est un regard، un regard. راكم تشوفوا على كل حال داروا لها واحد السلة هنايا يعني باش الناس ما تطيحش فيها. C'est une poubelle urbaine حطوها الداخل. المهم خوتي، النداء نتاعي اللي من راح نديرو، النداء نتاعي راح نديرو، النداء نتاعي يا خوتي راح نديرو للمشرع الجزائري، راح نديرو للمشرع الجزائري tout simplement باش تكون قوانين صارمة. جميع اللي يسرق غطاء البلوعة تاع الحديد، يعني pour la revente، هما يسرقوا الحديد هذايا وين يكون يسرقوه، soit بلوعه soit نحاس تاع les câbles soit n'importe quoi. الراية تاع الطرام ودناو ليها خوتي، الراية تاع الطرام دناو ليها وين كاين الحديد يسرقوه. Alors لازم المشرع يجتهد يعني في تدبير قوانين صارمة. Voilà هذا مكان. انا جيت شحال من خطره منا خوتي ولاد فايت، خطره خدموها زادوا عاودوا سرقوهم. Ça fait 2 3 semaines اللي داروا هاد السلة هادية، et malheureusement بالك مازال ما حطوش الغطاء. بصح sûrement اذا كانت عصابة راهي تدور chaque fois يحطوا غطاء جديد تاع الحديد، forcément راح يسرقوه. Voilà خاوتي، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الفرح.